صنم ضخم ينتصب في معبد مهيب، وألوف يركعون له ويدعونه من دون خالقهم، فيقف في وجه القوم كلهم نبي وحيد يدعوهم إلى عبادة رب واحد. من هذا النبي؟ وما اسم ذلك الصنم؟ إنها قصة إلياس واليسع عليهما السلام. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. بعد قصة يوشع بن نون عليه السلام، نعيش اليوم مع نبيين كريمين من أنبياء بني إسرائيل، إلياس واليسع عليهما السلام، نبيان أثنى عليهما القرآن الكريم، وجاهدا قوما غرقوا في عبادة الأصنام حتى نسوا خالقهم. فبعد يوشع بن نون تعاقبت على بني إسرائيل قرون وملوك، وطال عليهم الأمد، فقست قلوب كثير منهم وتأثروا بمن جاورهم من الأمم الوثنية، فانحرف فريق منهم عن توحيد ربهم وأخذوا يعبدون الأصنام كما يفعل الوثنيون حولهم، ونسوا عهد أنبيائهم. وفي ذلك الزمان الصعب اصطفى الله إلياس عليه السلام نبيا، وهو رجل كريم من بني إسرائيل، ذكره القرآن الكريم في جملة المرسلين، وأثنى عليه ثناء عظيما. بعثه إلى قوم تركوا توحيد خالقهم ليعيدهم إلى الطريق المستقيم الذي دعا إليه كل نبي قبله. كان لذلك القوم صنم كبير يسمونه بعلا، عظموه حتى صار محور حياتهم، وبنوا له معبدا وكهنة ينحنون له ويقربون له القرابين. كانوا يظنون أنه ينفعهم ويدفع عنهم الأذى، ونسوا أن النفع والضر كله بيد خالق السماوات والأرض. فقام فيهم إلياس داعيا بالحكمة والموعظة الحسنة: يا قوم، كيف تدعون صنما لا ينطق ولا يعقل، جمادا لا يملك لكم شيئا، وتتركون ربكم الخالق الرازق الذي بيده كل شيء؟ اعبدوه وحده لا شريك له، واتقوا يوما تحاسبون فيه على ما صنعتم. لكن القوم استكبروا وأعرضوا، وتمسكوا بما وجدوا عليه آباءهم، وكذبوا نبيهم وسخروا من دعوته. وكان كبراؤهم وملكهم أشد الناس عنادا وصدا عن الحق، يخافون على جاههم وسلطانهم أن يذهب إن اتبعوا دعوة التوحيد. وتذكر بعض الروايات أن القوم ابتلوا بجدب وقحط شديد جزاء إعراضهم وعنادهم، فجفت الأرض وقل الزرع والماء، وعمهم الجوع والضيق، فذاقوا وبال ما اقترفوا، وعرفوا أن أصنامهم لم تدفع عنهم شيئا من البلاء. ومع كل ما نزل بهم لم يرجع أكثرهم عن ضلالهم، بل تمادوا في غيهم وطغيانهم، وازدادوا تعلقا بأصنامهم. فهكذا يفعل العناد بأصحابه، يعمي القلوب عن الحق ولو ظهرت الآيات وتتابعت العبر. ومع طول الدعوة وشدة العناد آمن بإلياس نفر صادقون أخلصوا لخالقهم العبادة، فنجاهم ربهم بإيمانهم، وبقي المكذبون في خسران. فسنة ربه في عباده لا تتبدل، النجاة دائما لأهل التوحيد والإخلاص. وخلد القرآن الكريم ذكر إلياس عليه السلام، وأبقى له ثناء حسنا وذكرا طيبا في الأمم من بعده. فكان من عباد ربه المؤمنين الذين أحسنوا وثبتوا على الحق مهما كثر المخالفون، وما وهنوا لكثرة المعرضين. وبعد إلياس عليه السلام جاء نبي كريم آخر من بني إسرائيل، هو اليسع عليه السلام. تذكر الروايات أنه كان رفيقا لإلياس وتلميذا له، فحمل راية الدعوة من بعده، وواصل في القوم طريق التوحيد والإصلاح، صابرا على أذاهم كما صبر معلمه إلياس عليه السلام. واليسع عليه السلام ممن ذكرهم القرآن الكريم في موضعين، مقرونا بإسماعيل وذي الكفل وغيرهم من الأنبياء، وأثنى عليه وعده من الأخيار المصطفين. وحسبهما شرفا أن يخلد ذكرهما في القرآن الكريم، يتلى إلى آخر الزمان. في قصة إلياس واليسع دروس عظيمة: أن دعوة الأنبياء جميعا واحدة، وهي إفراد الخالق بالعبادة، وأن الأصنام لا تملك نفعا ولا ضرا، فكيف تعبد من دون رب العالمين، وأن الحق ينتقل من نبي إلى نبي، لا تنقطع رايته ولا يخبو نوره. والآن أخبرونا، أي درس من حلقة اليوم أثر فيكم أكثر؟ شاركونا رأيكم في التعليقات، وإن أعجبتكم الحلقة فاضغطوا زر الإعجاب، واشتركوا في القناة حتى تصلكم كل حلقة جديدة. وفي الحلقة القادمة من قصص الأنبياء
نعيش مع داود عليه السلام النبي الملك وقصته مع جالوت وما آتاه ربه من الملك والزبور وإلانة الحديد. تابعونا لكل جديد، والسلام عليكم.